Hello hello les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère vraiment que غاديين مع القرايه مزيان surtout صحيحه لاباس مع هذا بيريود كريتيك اللي كندوزو منها ديال كورونا فيروس ان شاء الله غادي ندوزوها ونتغلبوا عليها كاملين. et je suis très très contente parce que une fois كنلقى شويه الوقت كنصور لكم نزولا عن الطلب ديالكم. بزاف الناس هما دوزيام اني باك وبغاو اون ميثودولوجي اللي خدمت بها من لي زاستوس اللي كنت كندير في لا برودكسيون اكريت رايتين. هو هاد لا ميثودولوجي اللي كو جو في فو مونطري دابا. واحد الحاجه بغيت نشير ليها سي كو انا كنعطيكم غير لا ميثودولوجي، سيتادير كنعطيكم المنهجيه وفيها بزاف ديال لي شوا، سيتادير ما كنعطيكمش غير اليمون واحد ولا اون فراز وحده اللي غادي تخدموا بها، مي بلوتو بزاف كوم سا او فور يا ميزور مع لا براتيك كتولي عندكم في الدم. هادشي اللي بغيت انا دونك، وكنحاول نخدم معكم بزاف ديال لي سوجي لو ماكسيموم فريمون اللي كنقدر عليه. الوغ رايتين باش نتفاهموا سي اون برودكسيون اكريت، يعني انشاء. كيعطيك موضوع خاصك تجاوب عليه. شنو هو هذا الموضوع؟ هذا الموضوع tu dois t'exprimer. ما نطولش عليكم. لا ميثود شنو هي؟ لا ميثود سهله، سي كو كاين في السوجي faut montrer l'avantage ou l'inconvénient ديال واحد ظاهره فينومين. الاغلبيه ديال السوجي اللي كنت كنخدم على لونفيرونمون ريزو سوسيو اكسيتيرا، يعني تقريبا في لونجلي لي سوجي كيتحطوا كيتشابهوا وكيكون دي سوجي داكطواليتي. الطريقه سهله بزاف. كاين ان سوجي غتعطيو عليه لافونتاج و لي انكونفينيون. alors ملي كتعطي ان افونتاج ولا انكونفينيون بالنسبه لان سوجي راك امبليسيتمون tu fais de l'argumentation، حيت كتعطي ان ارغومون اللي كيبين علاش هاد الظاهره مزيانه ولا علاش هاد الظاهره خايبه. مي نتوما مطالبين انكم تعطيو افونتاج اي انكونفينيون، ماشي بحال التكست ارغومونطاتيف ما كيكونش مبزز عليك انك تعطي افونتاج و انكونفينيون قدر ما انك tu es obligé انك تارغومونطي على لو شوا ديالك. دونك جيسبر نكون فهمتكم الاختلاف ما بين رايتين و برودكسيون اكريت في ان فرونسي. وكاين البوين سيميلير، سيتادير فايش كيتشابهوا في سيتادير انتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون اللي هو بلانغلي introduction body conclusion. l'introduction سهله. فوالا كيلكوز اكسبرسيون اللي غادي خصكم تستعملوهم في l'introduction بحال البرودكسيون اكريت. كنطلب منكم انكم تكتبوا فيها 2 ولا 3 ديال لي فراز. الوغ في هاد لي دو فراز بيان سور كاينه اون ميثودولوجي اللي غادي نبداو بها واللي هي as it is known that، كما هو معروف ان nowadays many. انا نقرا عليكم كلشي ابخي نشرح لكم. no one can deny that, person can deny that, but certainly X has some advantages and disadvantages. as it is known that يعني كما هو معروف ان مثلا عطاونا شنو ناخدو كوم سوجي، مثلا فيسبوك مثلا as it is known that Facebook has many advantages. Nowadays many people use Facebook as an application, can deny that, but certainly X has some advantages and disadvantages. يعني في الآخر كتقول but يعني ولكن certainly يعني من المؤكد ولا surely X يعني الظاهرة اللي غتهضروا عليها has some advantages and disadvantages واللي هما غادي نطوروهم في البادي يعني لو ديفلوبمون. alors les amis درت quelques ratures هنايا، je m'excuse. donc advantages to start Facebook etc يعني غادي تهضروا firstly ولا first يعني اولا هو le premier argument، second ولا secondly كذا كذا كذا. الافضل انكم تعطيو 2 avantages 2 inconvénients كوم سا غادي تكون عندكم كتابه كوريكت، كتابه مزيانه و تقنعوا المصحح. مي الا كان عندكم غير افونتاج واحد كتبوه
انكونفينيون واحد كتبوه ماشي مشكل، ليسونسيال سكو تكتبو كوريكتومون وتكتبو بواحد اللغه صحيحه وسليمه، واحد لو لونغاج ساهل بسيط وما قل ودل. يعني ما تحاولوش تطولوا بزاف باش تعمروا، باسكو ما كتجيش بلا كونتيتي بلوتو كو كتجي بلا كاليتي. ما الا قدرتوا توازنوا بيناتهم بجوج غيكون احسن. الوغ disadvantages les inconvénients غتقولوا in reality there is some disadvantages also. Facebook is na يعني كتعطيو l'inconvénient الاول and finally يعني l'inconvénient الاخير يعني السلبيه الاخيره ديال لو سوجي. دونك جيسبر انني نكون que j'étais clair في l'introduction الباري. ودابا ندوزو لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون سهله حتى هي بحال الفرنسي en guise de conclusion finalement etc. نديرو la même chose. دونك هنا غنديرو to sum up to conclude in conclusion etc. فريمون كاينين بزاف ديال لي زيكسبريسيون اللي حاولت انني نتفكرهم وهادو درت لكم لي نيسيسير. مي soyez certains les amis que الا خديتو غير اكسبريسيون وحده وبقيتو كتكتبوا بها راه مزيان. دونك راه ماشي المصحح يعرفكم انكم كنتو العام كامل كتكتبوا بهذيك الاكسبريسيون. المهم هو تقنوا الحاجه وتعرفوها. وبالنسبه لي فراز كاين دي فوا اللي كيقول لي عافاك سميحه عطينا دي فراز لي زارغومون اللي نقدروا نبقاو نديروهم ديما. الوغ فريمون هاد لا فراز كتعصبني وما كنبغيش نسمعها. علاش؟ لانه ما يمكنش نعطيك ارغومون. شنو ارغومون علاش غنعطيه لك؟ غنعطيك ارغومون مثلا على فيسبوك تبقى تكتب ارغومون على فيسبوك غتكتبوا على الظاهره ديال لونفيرونمون، تكتبوا على لا كونداناسيون، غتكتبوا على لو سويسيد. علاش تكتبوا؟ دونك il faut bien assimiler, il faut bien se comprendre déjà. Donc vraiment les deux exemples que ce soit régional ou national سهلين بزاف. يعني ما فهمتش pourquoi vous compliquez les choses à tel point que كتوليو كتسولوا شي حوايج اللي ما خاصهمش يتسولوا. كتوصلوا لواحد المرحله انكم كتستريسيو راسكم. دونك ne vous stressez pas عادي. l'argument غادي نحاول نخرج argument من الحياه اليوميه ديالي وباش نحطو في الورقه ما بين ليماجيناسيون يعني عقلي والورقه خاصني واحد سيغتان نيفو. وهذاك لو سيغتان نيفو ما كيجيش من عند الله هكا كيطيح الوحي، نو كيجي باغ لا براتيك. وبقى لكم ابوبري 3 موا كافيه باش انكم تداركوا الموقف pour se rattraper. Et sur ce, je vous souhaite un très très bon courage. La vidéo جايه ان شاء الله sûrement تكون production écrite ولا des conseils parce que هاد جوج كيطلبوا مني بزاف. انا كنت ماشي غير مع اللي كيتطلب مني. Et sinon je vous souhaite un très bon courage. ما تنساوش واحد النقطه مهمه انكم ديزانفيكتيو اليدين ديالكم، انكم اوسي ما تسلموش. سي با لا بين انكم تسلموا. de se laver les mains fréquemment. كل 15 دقيقه غسلوا يديكم عافاكم. اي ملي تكحوا ولا شي حاجه كحوا في الكود ديالكم في المرفق ديالكم ولا في بابي تواليت اي اون لو جيت كنلوحوه باش كومسا ما نعاديوش الناس. الا قدر الله واحد فينا فيه كورونا ولا حنا ما نتعادوش، نتعاملوا مع الناس كاملين على اننا فينا كورونا وان الناس الاخرين حتى هما فيهم كورونا كومسا بور كون بيس سو بروتيجي كومسا باش نديرو يد في يد ونتغلبوا على هاد لو فيروس. باسكو فريمون الا ما تغلبناش عليه بالوعي سورتو ما يمكنناش نتغلبوا عليه. يطوروا انتي فيروس اكسيتيرا. Donc vraiment خصنا نديرو يد في يد. Sur ce, je vous souhaite un très très bon courage les amis. تهلاو لي فراسكم في صحيحتكم وبيزو. باي باي.